السلام الاخوان، كي دايرين؟ بخير. المهم اليوم غادي نتكلموا على قشور البيض والملح. دابا هادو قشور البيض شديناهم درناهم في الفران حتى تقرملوا، بعد نخلطوهم مع شويه ديال الملح تنعطيوه للطيور ديالنا. هذا مزيان كيزيدهم في الكالسيوم. هانتوما تشوفوا معنا دابا الطريقه، حنا نحطوه ليهم غادي يجيو ياكلوه. هذا مزيان للعظام ديالهم، نتوما تشوفوا كيفاش غادي يجيو ليه. هذا مزيان ليهم العظام، تيقوي لهم العظام ديالهم، كالسيوم. الا ما عندكمش هاد السيبيا، شفتوا هذا ديال السيبيا تنحطوا لهم وتنحط لهم هذاك حتى هو تيعاونهم. هانتوما تشوفوا دابا كي غادي يجيو ياكلوه طيور الزبرة. هانتوما تشوفوا دابا هانتوما شتو ما يجيو ليه. تجري عليهم هذيك مع هي اللي مكيبيه فيهم هنا. راه مزيان ليهم مرة تعطيو ليهم او بزيرو درهم، يعني يقشر البيض والملح الطعام. راه مزيان ليهم. الملحة هي راه مزيانة ليهم، الملحة تاع الطعام تقتل الديدان اللي فيهم وكلشي. الأمعاء تعطيهم يوليو في صحة جيدة. هانتوما شوفوا، نتوما كتشوفوا كلشي قدامكم، ما هو الطبيعية. الطيور في صحة جيدة الحمد لله. ضروري خصكم تهلاو فيهم، ومرة تحطوا ليهم الحامض والثومة في الماء، تبقى المناعة عندهم قوية. وهادشي، وهذا كيساعدهم حتى في البيض. كل أنثى كتبغي توضع البيض كيساعدها. هانتوما شوف. دابا خايفين حتى دخلتي ديال القفص. واحسن حاجه ديروا الطيور هو قفص يكون كبير، ديروهمش في قفص يكون صغير ويكونوا مزاحمين داكشي. ديريهم واحد القفص على الاقل تكون فيه واحد المترو، مترو عرض ومترو طول. هذه اقل حاجه. بقاو راحتهم تا هما يطيروا ويفرفروا. شي دير ليه قفص فيه 20 سنتي مسد ليه، تهلا فيه. خاصك توفر ليه داكشي اللي كيقلب عليه هو في الطبيعه ويطير شويه. الفيديو هو، نتمنى ديروا لنا لايك، دعمونا باش القناه تزيد تكبر شويه، ما تنساوش ديروا لنا لايك. السلام عليكم.